السلام عليكم، معكم محمد من قناة King Plays. اليوم الفيديو عن PUBG Mobile. لعبت انا وصديقي، هو من الاردن بس حاط علم السعودية. لعبنا room انا وياه، يعني 2 على 3 اشخاص كمان هن يعني قاعدين جنبه رفقاته بالسعودية كلهم اردنيين. هذا هو وليكو عوافي اسمه، كمان هو معاه كان يعني ضدنا كان. هلا هلا. عرفتوا؟ هلا والله هلا، هدول هن اللي كانوا ضدنا يا جماعة. المهم كيفك كيفك؟ طيب عم نصور المقدمة، هن ما بيعرفوا اني عم صور المقدمة. المهم ما علينا. هدول هن 3 اشخاص، يعني انه عرفتوا شلون انتو اردنيين هن، وانا وشريكي اللي هو سائد كمان من الاردن. يعني انا انا عفوا انا 21 kill وسائد 19 kill، عرفتوا علي؟ يعني خسرناهم خسارة wow. اما شو خسارة بالقناص، طبعا احنا عم نلعب قناص ماشي، هن 3 ونحن 2، فلازم هن يفوزوا. بس في منهم لعيبة يعني لاعبين، بس بعلمكم اسطورة هون انا ورفيقي، يعني اساطير. شوفوا ال game كله حماس، ما في نوم يعني انه هيك او هيك، حماس جلد. المهم بدي افوت مع الشباب، ما بعرف اذا هلا عم بيقولوا لي هيك مدري شو افتح مايك. المهم هون بكون خلص المقدمة، بتركم مع الفيديو، لا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة، بتركم مع الفيديو. نسيت لكم مشاهدة ممتعة، مشاهدة ممتعة. السلام عليكم. Point for the red team! No mercy! بيلعب اثنين وحدة صح؟ هذا يبلع يبلع ما يموت هذا. لا لا. Kill! ابلع ابلع. No mercy! ابلع كفو. Reloading! ابلع. Nice shot! شو برا قاعد فات عليك، شو برا؟ Clear! لا. Killing spree for the blue team! شو بيحكوا هون خلاص؟ ابلع. ابلع بقول. لا لا طلقة حب. Target down! كفو من سوريا. خليهم مع بعض. ارجع. خد باص خد باص كمان. لا لا حق. لا لا لا. No mercy! Frank, you're about to win. The blue team is about to win. Reloading! لا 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 لا، بلا طلقة بلا طلقة. Target down! يرجع ما يرجع علي. Clear! Cover me! Blue team victory. ابلع ابلع ابلع.